يا خنيس تكفى اخيك لا يلحق هلوم، يا فرحتي يا فزعتي يا سندها، لان حزامك لا ضرب صايح القوم، شخوف جنبك قلتها واعتمدها. البارحة يحرم على جفني النؤمة غير انا والهاجس اللي وردها، قلنا ندوبي فوق اللي تسبق الغوم، اللي صوتها في الجو يشبه رعدها. حرك وقص التذكرة وادفع رسوم واحجز على اقرب رحلة في وعدها، والرحلة أكدها خذ كرت برقو من مملكة عبد العزيز وفهدها. حكام نجد اللي لهم علم وعلوم تحكم شرع الله وتوفي عهدها، تلقى مطار العز نجران مزحوم بالوافدين، واللي مغادر بلدها عطهم جوازك وانتظر وقت معلوم، والكابتن اعلن رحلتها هم جبدها، حلق بها في الجو والخط مرسوم، اقلع بها الطيار ساعة صعدها، شد العزم الطحبها فج وغيوم على اليمن خبل اتجاهها، وعمدها صوب الديار اللي بها خير، تلقوم ديرة بني عمي وزام نصدها، صبيان ربعي كل وافي وشهموم وصاكبر وقوم شبل وسدها، ولا تقف الا عند رجال عردوم ابوي واخواني قويها، جاهدها وفنيس عطها الخط يقراه ملزوم ولا تعلم لها، من اللي قصدها ساعة قرأها قال ذا ابوي مفهوم، ابشر بعزك والدي بعتمدها.